الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة، من يطع الله ورسوله فقد رشدا، ومن يعصهما فقد غوى. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر ولله الحمد. أما بعد، فيا أيها الحاضرين، اذكروا الله تعالى في كل حال واسترحموه في القلوب والآصال. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. وقال سيد المرسلين خاتم النبيين صلى الله عليه وسلم: من أحب سنتي فقد أحبني، ومن أحبني كان معي في الجنة. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر ولله الحمد. اللهم نبي قلوبنا بنور علمك ومعرفاتك، ونبي قلوبنا بنور فكرك. اللهم يسر لنا أمورنا مع رعاة قلوبنا وعبداننا، والسلامة والعافية في ديننا ودنيانا. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. الله أكبر الله أكبر، لا الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله حمدا كثيرا، وسبحوه بكرة وأصيلا، ونشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة، من يطع الله ورسوله فقد رشدا، ومن يعصهما فإنه لا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك، وصل على المؤمنين والمؤمنات
المسلمين والمسلمات، وبارك على سيدنا محمد وأزواجه وذريته. قال النبي صلى الله عليه وسلم: أرحم أمتي بأمتي أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه، وأشهدهم في أمر الله عمر رضي الله تعالى عنه، وأصدقهم حياء عثمان رضي الله تعالى عنه، وعلى أسد الله الغالب وعلى علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه، وفاطمة سيدة النساء عن الجنة رضي الله تعالى عنها، والحسن والحسين سيد الشباب عن الجنة رضي الله تعالى عنها. محمد رسول الله وصحبه رسوله. اللهم اغفر للعباس وذي مكه زائده وباتت لا تراد جنبا. اللهم في اصحابها من فرد من بعدها من احبهم فبحب احبهم ومن افضلهم فبكبت افضلهم، وخير امتي قلبي ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم، والسلطان جل الله بلاد الانهار سلطان الله بلاد الانهار. ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد.